اليوم التغطية راح تكون لأفخم بوفيه إفطار في دبي، The Address Residence دبي مول. هي اللوبي تبع ال Address. تعالوا نشوف وين صار المطعم. هلا طالعين باتجاه المصعد على الطابق ال 12، وهذا هو المطعم. وهنا نبدأ. عندنا هون خروف محشي ورز، قسم الباستا، وعندهم هون باستا بيعملوها بحضروها جاهزة، وهي قسم الباربيكيو. يا إلهي، وهذا نظرا لحجمه أتوقع ديك رومي بتوقع. شايفين هذا الصحن الكبير عبارة عن فتة ورق عنب، وهون عنا الشاورما، وهون عنا السمك، الروبيان. هذا القسم كلياته للحلويات، وهون عنا الحلويات مع الخضار المجففة، وهون عنا المقبلات، وهي قسم المخبوزات، هون قسم السلطات، وهون عنا الخضروات بس مبردة. بسم الله الرحمن الرحيم. بدي بلش أول شي بالسوشي، أنا كثير مشتاق على السوشي. بسم الله. ندوق الباستا كيف عندهم. شو هاد؟ والله ما أعرف، يمكن أناناس مشوي. هاي الرز المحشي. ايوه هاي المحرمة. الاكل طيب ومتنوع جدا، والاطلالة بتجنن. شوفوا لي على هالمناظر والاطلالات، حتى اطلالة برج خليفة كاملة. من البوفيهات الرائعة اللي لازم تجربوها برمضان. وهذا كان فطور اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا الصلاة على الحبيب.